ما نمشيوش 21 سنة. كنا في سهرية عملتها الجامعة في اوتيل. مش مشيت. لازم تقابل طبيب. ايش عنده هيك؟ ما نجيب يا ربي، ربي يعاوني. فما قانون ما نجمش. هذا اختصاص الطب الشرعي. إلا إذا كنت تفتح تحقيق من طرف الشرطة ويستناو فيك غادي. عندهم بادجوات بوليسية. حتى ولو عندهم بادجوات. برمشي روح بدل حوايجك، عملتوش، رتح روحك. نحكي كرسونك حطونا. يلزمك تكمل حكايتك باش تسلم في حقك. تعرف أما فيلم زومبي؟ قصة حياتي فيلم زومبي. ديما نتخيل ناس متحيين خالتين في جرتي يحبوا يكتموني وانا هارب. مرات نخفى عليهم الهف، مرات يقربوا باش يشدوني، ساعات نقيس.